لما تروح تتقدم لواحدة وانت واثق من نفسك. مساء الخير يا عمي. مساء النور يا ابني. الصراحة كده يا عمي أنا جاي أطلب إيد بنت حضرتك. اهلا وسهلا يا ابني، اهلا وسهلا. احكي لي عن نفسك كده. قبل بس ما أحكي لك عن نفسي بس. اتفضل يا عمي. ايه ده يا ابني؟ دي حاجة بسيطة بس كده يا عم، أنا عارف إنها مش قد المقام، حاجة بسيطة. وكلفت نفسك ليه يا حبيبي؟ شكرا شكرا. احكي لي بقى عن نفسك، احكي لي عن نفسك. أنا اسمي زياد فاسية، عندي 21 سنة، عاطل. دي شغلة جميلة خلي بالك. بس وجاي أتقدم بقى بلا أي حاجة، ولا عندي شقة ولا عندي عفش ولا معايا فلوس أشتري عفش ولا أجهزة كهربائية ولا أي حاجة. أنا جاي بشنطة من غير شنطة هدوم عشان ما عنديش غير البتاع اللي أنا لابسها. طب ايه الفلوس دي معلش بس اللي هنا وهنا دي؟ الفلوس دي بس كده عشان أعرفك بس إن أنا كل فلوس 30 جنيه. 30 جنيه. ايوه. لا ده كانوا 60 بس انا جيت لكم ب 30 جنيه. انتوا ساكنين بعيد ليه كده؟ ما تيجوا جنبنا كده، تعالوا جنبنا، خدوا عشه جنب خدوا عشه جنبنا، كده خيبه والله. عشه. عشه. ولما تتجوز بنتي بقى هتسكنوا فين؟ عشه برضه، هعمل عشه جديده واقفلها من مجاميعه. عشه. والحمام بقى الحمام هيبقى فين؟ في العشه برضو؟ اكيد طبعا هيبقى فيها حمام، هنعمل حفره في الارض كده وشويه مونه كده، نعمل بكابورت يا عم عيش عيشه اهلك يا عم. ماشي يا ابني، والله ما عنديش بنات للجواز، معلش والله. طيب شكرا. ده فين؟ شكرا.